السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة عالم شهد. كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير. اليوم ان شاء الله بغيت نشارك معكم طريقتي في تحضير طارت ديال الحامض لعشاق يعني النكهة ديال الحامض. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم يعني طريقة التفصيل والمقادير كذلك. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. بقاو معايا حتى الاخير الفيديو نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هاد لاطارت غادي نحتاجو ليها 4 البيضات، كاس ديال السكر سنيده، كاس ديال الدقيق فقط، قشره ديال حامضه، شويه ديال الملحه، نص ساشيه ديال خماره الحلويات 4 غرام فقط. غادي ناخذ واحد الاناء، غادي نفرق الصفر ديال البيض على البيض ديالو يعني بهاد الطريقه. ومن بعد غادي نطربهم مزيان، غادي نخدمو مزيان حتى يولي لنا على شكل كريمه بهذا الشكل هذا. غادي نضيف عليه هاد السكر سنيده يعني كاس، وشويه ديال الملحه، وغادي نطربهم مزيان حتى يذوب لنا ديك السكر والخليط يولي عندنا بحال الثلج. غادي نخدم كذلك الصفر غير بوحدو، وغادي نضيفو على البيض ديال البيض اللي خدمناه. غادي نخدمو كذلك بهذه الطريقه. ومن بعد غناخذ كاس ديال الدقيق فقط، غادي ندخل دائما من الاعلى للاسفل غير بشويه، ونضيف كذلك ديك 4 غرام ديال الخميره الحلويات والقشره ديال الحامضه. كيجي الخليط ديال الجينواز بهذا القوام هذا كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذ واحد الطاوه، تنحاول نزرب باش ما يجيش الفيديو طويل. غادي نضيف نص ديال الخليط فقط، وغادي نحاول نمشيه غير بشويه، وغادي نحتاج واحد الطاوه تكون عاديه، ماشي ضروري يكون عندنا مول واحد اخر. غادي نضيف الخليط الثاني ونحاول نمشيه على شكل دائره. غادي نضيف له اللوز خضر يعني قطعته غير بالموس فقط، وندخله الفرن يعني على درجه عاديه بحال يطيب لنا اي كيك. وغادي ندوز نوجد الكريمه ديال الحامض. غادي نحتاج ليها واحد الوريقه وحده ديال الجيلاتين، غادي نرطبها في الماء، وغادي ناخذ 2 بيضات، نص كاس ديال السكر سنيده، ونص عصير الحامض يعني نص كاس، ومعلقه ونص ديال مايزينا معلقه كبيره. غادي نطربهم مزيان حتى يذوب لينا ديك السكر ويطرب لينا ديك البيض. غادي ناخذ واحد الكاسرونه ونضيف هاد الخليط ونديرو على نار هادئه حتى يعقد لينا بهذا الشكل هذا. غادي نضيف له النكهه ديال الحامض واحد نص معلقه صغيره، ونضيف كذلك ديك الوريقه ديال الجيلاتين نعصرها مزيان، وغادي نحركهم مزيان حتى يذوب لينا ديك الجيلاتين، ونضيفه في واحد زليفه او اناء، وغادي نغطيهم ببلاستيك غذائي، وغادي نخليه على جنب حتى يبرد لينا. غادي ناخذ واحد الكريمه سائله، اي كريمه فضلتو نتوما. غادي نطلعها مزيان ونخليها على جنب. الجينواز ديالي هي وجدات كيف ما كتشوفوا، كتجي رائعه في الشكل يعني محمره وخفيفه. هي الثانيه كيف ما كتشوفوا. غادي ناخذ واحد المول وغادي نغلفه بالبلاستيك الغذائي اللي هو غادي يكون هو التحتاني باش ما تخرج ليناش الكريمه. غادي نوجد هاد الكريمه اللي درنا د الحامض، غادي نضيفها في هاد الاناء، ومن بعد غادي نضيف عليها واحد الكميه
اللي غادي نحتاجوها في الطبقه الاولى. غادي نقص من الكريمه لان جاتني كثيره، غادي نضيف ليها واحد الفلون ديال البنان، يعني تينسمها وتعطيها واحد اللون. بعد خديت المول ديالي، ضفت عليه ديك الكريمه اللي فيها الفلون، غادي نحاول نمشيها حتى الجناب باش تجينا مفينيه. الجينواز ديالي ها هي، غادي نحيدها من هاد المول، يعني كتحيد بسهوله، وغادي نضيفها كطبقه اولى، وغادي نزول ليها هاد ورق الطبخ. ما غاديش نسقيها لان عندي الكريمه شويه مرخوفه. غادي ندوز للطبقه الثانيه، يعني غنضيف الجهه اللي فيها الطبقه المقرمشه اللي فيها اللوز، غادي نديرها هي الوسط، هي الوسط بهذا الشكل هذا، وغادي نغطيها بالكريمه غير من الجناب فقط. غادي ندوز نوجد الكلاصاج. عندي هنا 3 الوريقات ديال الجيلاتين رطبتهم في الماء، وغادي ناخذ واحد نص كاس ديال السكر سنيده ونص كاس ديال العنبه دائما ديال الماء، وغادي نضيف لهم معلقه كبيره ديال الجليكوز ومعلقه ديال الناباج، وهنا غادي ناخذ معلقه كبيره ديال الجليكوز كيف ما قلت لكم باش يتزول لينا. غادي ناخذ شويه د الماء في صبعي وغادي ننزلو، غادي نحركو مزيان ونديرو على نار هادئه. غير طلع لينا فيه ديك الغليه الاولى غادي نضيف عليه الجيلاتين، يعني ها هو السكر داب، غير يبداو يعطينا ديك الفقاعات. غادي نضيف له شويه ديال النكهه ديال لاروند الحامض، وغادي نعصر ديك 3 الوريقات ديال الجيلاتين، وغادي ندوبهم غير بالطراب، ومن بعد غادي نصفيهم بهذه الطريقه باش كيجينا الوجه ما فيش ديك الشوائب. وغادي ناخذ واحد بلاستيك غذائي وغادي نحاول ندخل على الوجه ديال الكلاصاج ونخليه على جنب حتى نبغي نمونطي لاطارت ديالنا. ها هي لاطارت من بعد ما داز بصراحه غير 5 ديال السوايع، يعني ما شاداش راسها مزيان، ما خليتهاش باتت ليله كامله، ومع ذلك غادي ندير لها الكلاصاج. غادي نزول هذا البلاستيك غذائي، كنديروه باش ما كتعطيناش الرائحه ديال الثلاجه. غادي نحاول نقادو غير بواحد السكين. هنا خديت واحد الكلاصاج نفسه ودرت فيه يعني الملون ابيض، غادي نحتاج واحد 2 معالق كبار، وغادي نضيفو على الكلاصاج ديالنا من بعد ما دفيتو، وغادي نحركو بهذا الشكل باش يعطينا واحد الكلاصاج رخامي. وغادي نضيفو بهذا الشكل دائما من الجناب، عاد نديرو الوسط، نحاول نغطي الجناب شويه بديك الكلاصاج. انا هنا بصراحه جاني قليل ولكن مهم عطاني نتيجه مزيانه. غادي نزينو بشويه ديال الفيوتين، وهنا زينته بشويه ديال الشوكولا ودرت عليها رقائق ديال اللوز، مهم مهرمش. يعني كنعطيكم بعض الافكار ديال التزيين بسيطه وفي نفس الوقت تعطينا نتيجه مزيانه. يعني بهذا الشكل تنغرسهم في هاد لاطارت. وهذا هو الشكل النهائي ديال الطورطه ديالنا اليوم. كنتمنى تكون نالت الاعجاب ديالكم وجربوها، راها كتجي لذيذه بزاف وكطيح لينا بثمن اقل من يعني من الباتيسري. كيف ما قلت لكم خليوا لي تعاليق سواء كانت ايجابيه او سلبيه، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.